يم الحسن نصبي على أولادك عزية بالسم هذا وذاك ظل جثة رمية. الله يعظم أجرك بفقدك هالبدور خليت منازلهم وهام وصاف البرور ولالك يا زهرة في زمان الساعات اسرار شغلك الماتم كل صباح وكل مسية أبكي على أولادي قضوا بالسيف والسيف وأبكي على أبوهم ذبيح اللي نملجام وإن كان بالله تسألوني يا هو أعظم وأعظم علي ليه نعم ناعي على حسن على حسن أبكي على أولادي على أولادي ذبايح يوم عاشور وأنا انصبت لهم عزفي وصار نكبار ونسي الضلع اللي بصير البعض مكسار أنساني يسقطي جنيني ذبحة حسين أبكي والله أبكي على أولادي ذبايح يوم عاشور وأنا انصبت لهم عزفي وصوت الكبار ونسي الضلع اللي بصير البار مكسار كل العزا والناح والصيحة ولا تحسبوني للرضا في طرس ولا إلى بغداد ما رحتو أني كلهم عليهم نوحت والجيت وأظم علي على حسين وحزني